أتمنى إذا يعطوني فرصة أروح أشوف أولادي. أنا 2004 ابني راح أول واحد، 2004 لهلا ما شفته، صار له 18 سنة، والما طبقها صار له 6 سنين 7 سنين. عم يحكوا بالهاتف معي دموعي عم ينزلوا. أتمنى يعني أشوف بناتي وأولادي، إذا الله كتب نصيب.